السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا ولا غادي نعرفوا كيفاش كنرسموا متوازي الاضلاع ومتجهة في برنامج جوجيبرا واحد. هذه الطريقة غادي نعتمد على جوج طرق. الطريقة الاولى الطريقة ديال لابار ديتاش، الطريقة الثانية هي لابار تيزي. نبدا بالطريقة ديال لابار ديتاش. غادي نرسم متوازي الاضلاع. خص يكون عندي بعدا واحد القطعة. في الاول تكون عندي واحد القطعة نسميها ا بي، وغنختار واحد النقطة كما بغات تكون نختارها. ها هي سي. متوازي الاضلاع خصنا نرسم واحد المستقيم يمر من سي ويوازي القطعة ا بي. نمشي لابار ديتاش نشوف على باراليل يعني التوازي، كنكليكي عليه وكنكليكي على هاد القطعة وكنحرك لا سوري، ما كنضغط على والو، غير كنحرك لا سوري. كنمشي حتى النقطة سي كنبرك عليها. هاد المستقيم ا بي يوازي المستقيم جي. هاهي فاش كتبان لكم هنايا الدروات جي. مزيان. دابا شنو خصني نرسم هاد القطعة اسي. القطعة اسي سيمون اسي، هاهي القطعة اسي. شنو خصني دابا؟ خصني نرسم واحد المستقيم يمر من بي ويوازي اسي. نفس الطريقة غنقلب على باراليل هادي، كنضغط على هاد القطعة وكنحرك لا سوري، كنمشي للنقطة بالنيشان، كندير كليك اليمين. هاد النقطة ديال الانترسيكسيون هي النقطة دي. هادي الانترسيكسيون ديالهم، هي الانترسيكسيون التقاطع. كنكليك عليها على المستقيم وعلى المستقيم الاخر. ها هي دي ها هي نقطة دي. غنحيد هاد المستقيم، ندير بوطون دروا عليه وندير افيشي لوجي. ها هو مشى ليا حتى هذا بوطون دروا افيشي لوجي. ها النقطة اللي عندي. نجيب القطع من سي لدي ومن دي لبي. ها هو متوازي الأضلاع. بغيتي تحرك هاد سي، نقطة سي وتحرك، ولا نقطة ا وتحرك اللي بغيتي تعجبك. مزيان. هاد الطريقة الأولى. نشوفو الطريقة الثانية. الطريقة الثانية هي ديال لي كوموند. غادي نختار دو بوان ا او بي، وغنجي هنا غادي نرسم السيغمو ا بي. السيغمو يعني دو بوان يعني ا اي بي. ها هي. غادي ناخد واحد البوان كما كانت نسميها سي. شنو غندير؟ غنرسم القطعة ا بي يعني سيغمون ا و سي. هاهي. دابا شنو خصني واحد المستقيم يوازي ا بي ويمر من سي. غندير دغوات اش من بوان. لو بوان سي من غيكون باراليل لو اف هي هادي، يعني يكون بتيت اف. ها هو المستقيم. دوزيامون خصنا نرسم واحد المستقيم يوازي ا سي ويمر من بي. دير دروات ميم شوز دروات لو بوان بي. ابري اش من مستقيم سميتو اش. الى ما بانت لكم اش هنا راه كاينه هنايا في اليسار في اليمين، في اليسار في الفوق.
دير اش بتيت اش. هاهو عندي جوج مستقيمات ا بي، مستقيم اش متوازيين. دابا خصني واحد المستقيم يوازي ا سي ويمر من بي، لا ميم شوز. عادي نرسم ا سي، وقيلا هدا عاودتو، سمحوا لي وقيلا هدا عاودتو، ماشي مشكل. نرسم واحد المستقيم يوازي ا سي ويمر من بي، يعني باراليل، يعني دروات باراليل اش من نقطة، النقطة بي لمن غيكون موازي للجي اللي بديت جي، يعني الجي هو المستقيم. نشوف لانترسيكسيون ديالهم، شنو هو سميت هاد المستقيم اللي رسمو، سميتو جي، هذا خصني نحيدو افاسي، عندي جي و اش، جي و اش، يعني انترسيكسيون انترسيكسيون ديال اش، عندي دو دروات، انترسيكسيون خصني دروات، فين هي انترسيكسيون لوبجي، انترسيكسيون اوبجي، يعني غتكون عندي بتيت اش تري، وغتكون عندي جي اون تري، غادي تعطيني لو بوين دي، كي فوالا. دابا نحيد هادو، نديرها فيشي نحيدو، عندي لو بوين دي، نرسم قطعة ا بي، قطعة سي دي والقطعة سي دي بي دي، اي فوالا. دابا الطريقة كيفاش غادي نرسم متجه، تكون عندي دو بوين ا و بي، كنقلب هنا على فيكتور، شنو قال لك هنا، بوين دوريجين بوين اكستريميتي، يعني البوين دوريجين ديالنا هي ا و بي، عندي الحق نبدل ليها السميه اللي بغيت نديرها، عندي مي، عندي او، ندير ليها اف ولا دي اللي يعجبك، ولا في دير اونطري اي في، بغيتي تبدلها كولور كتكليكي عليها باليمين بوطون 3 بروبريتي، تكتب ليها كولور ديالها، كولور اللي بغيتي، اوكي. بغيتي تحكم فيها عاوتاني في البازيك ديالها، ستيل ديالها، يعني ما تبانش، تكون رقيقة تكون غليظة اللي عجبك، تكون نت تكون متقطعة تقاطع. الطريقة الأولى. الطريقة الثانية نستعمل ديال السيزي، دو بوين ياك، كندير فيكتور كنختار اشنا هو لوريجين اللي بغيت انا، واش بغيت سي ولا دي، اختاروا سي، ليكستريميتي دي، هيا اوتوماتيكمون ديريكت. ثالثا بغيت نرسم جوج مستقيمات متعامدة، يعني يكون عندي جوج مستقيمات متعامدين، اختار واحد دروات كيما كاين، واحد دروات اف، بغيت نرسم واحد المستقيم يكون متعامد معاه. الى جينا هنا كنقلبوا على البيربونديكولير، شنو كيقول لي، قال لك لو بوين او سيمون او droite او demi droite او فيكتور، كنختار هذا مستقيم، اوتوماتيكمون كيعطيني فين غادي نحط هذا التعامد، نحطو في ا،
غادي نحاول نختار واحد النقطة أخرى في هاد المستقيم اللي رسمت نسميها سي. خصنا نرسم واحد المستقيم يمر من سي ونكون نتعامل مع جي. هاد المرة غادي نديرها باراليل بيربونديكولير. كنكليكي على المستقيم اللي بغيت يكون عليه يكون عليه متعامد، كنقلبهاش من نقطة، كنحرك لا سوري ليبر، ماشي كنضغط على والو، كنختار سي. ها هو راه متعامدين. دابا غادي نرسمو بواحد بالسيزي. غادي نرسم واحد المستقيم يمر من بي وعمودي على ا بي اللي هو اف. يعني غندير دروات اوكي. اش من بوان؟ يعني بوان بي غيكون باراليل ا سي، يعني غنختار جي بتي جي. ها هو. دابا نرسم القطعة سي بي، سيغمون سي بي. دير سيغمون دو بوان اللي بغيتي، سي بي اللي بغيتي، يعني سي بوان سي بي. تشوفوا هاد النقطة ديال الانترسيكسيون باش نرسمو شي حاجة أخرى. انترسيكسيون نسميوها دي. بيان، نرسم سيغمون ا دي دي. مزيان. هاد القطعة كتسمى كا، هاد القطعة كتسمى جي. مزيان. نشوفو انترسيكسيون ديال سي بي و ا بي، نسميها او، نقطة او. مزيان. دابا خصنا نرسمو واحد المستقيم يمر من او يمر من او وعمودي على ا بي. غنجي هنا نختار باراليل بيربونديكولير، نختار القطعة ا بي ونشوف فين غادي ندوز في او. ها هو رسمتو. نفس الطريقة نرسم واحد المستقيم يمر من او، يمر من او وعمودي على سي. يعني نقلب على التعامد، نختار المستقيم اللي بغيت ونشوف فين غادي يدوز. عندك الحق تلونهم كيما بغيتي. لا روج غتكليكي عليه، لا كذا. كنختار اش من كولور اللي غندير ليه، حتى هذا نختار اش من كولور.